السلام عليكم. هذا الشخص حط فيديو يوضح فيه ما حصل في دوار بوجمعة، وهذا الخبر المتداول والمغلوط في مواقع التواصل الاجتماعي. شاهدوا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أحييكم بتحية الإسلام، وتحية الإسلام هي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Toujours معكم الأخ خلوفي رشيد المدعو زينو. Bon، في هذا الفيديو هذا هي normalement الفيديو هذا خاطر حنا bon من قبل درنا الخير. الانسان كيدير حاجة تاع خير ما يعاودش يذكرها. بغيت نوضح غير يعقوب خونا، يعقوب صاحبي وخويا وولد حومتي، وكما قال لك الصحبة تاع الصغر تاني. بغيت نوضح له واحد الامر في الفيديو اللي داره. هو راه داير فيديو على البنت هذه اللي ماتت. من بعد راني داير فيديو من بعد. بغيت نوضح الامر ليعقوب خونا. Bon سمحوا لي، بغيت نوضح الامر ليعقوب خونا طوتي على الفيديو اللي دارت على الخطر اللي فات تاع البنت هذيك الغريانه اللي ماتت، اللي تسكن في دوار بوجمعه. بغيت كما قال لك نصلح له الفيديو ونوضح له الفيديو باللي يعقوب خونا راك غلط في الفيديو هذاك. Bon الناس عطاوك معلومة بصح ما عطاوكش معلومة نيشان، وانت خويا وكما قال لك اهل مكة ادرى بشعابها، كنت على الاقل تنجم ترفد التليفون وتسقسينا، خاطر حنا كنا حاضرين فيها. انا واحد من الناس كنت حاضر فيها. كي نقول لك كنت حاضر فيها، كنت حاضر فيها من الاولى حتى للتاليه. هذه الغريانه الاب تاعها يسكن في دوار بوجمعه، كايري في بوجمعه، ومن قبل déjà اصلا انا كنت داير له فيديو على الغريانه كتخصها عملية، كتنقص في السمع، نقص في الشوف، ما تنجمش تشوف مسكينه غاية فيها في المهم فيها عده امراض مسكينه. Bon درت لها فيديو انا باش يعاونوها الناس بزاف كيما هكا، mais قدر الله ما شاء فعل، الغريانه ماتت توفات مسكينه. كيما قال لك الانسان قبل ما يموت يكون مشتاق تمره، ونهار اللي يموت يعلقوا له عرجون. انا بغيت زعما même هادو الباجات هادو كاع اللي كانوا يبارطاجوا وكل واحد وش يقول وكل واحد وعنده معلومة في راسه وكل واحد، راك تعرفوا حنا الجزائريين كي دايرين. هي normalement كنا نهار الاول على الاقل كنا نديروا شعره بشعره ونديروا لحية ونديروا لها عملية ونوقفوا معاها، mais ما عليناش خلينا. Bon هذه فاتت، هي ماتت الله يرحمها كما قال لك، هذه راهي غريانه ملائكة ماتت. الفيديو هذا تاع الخطر اللي فات نقولوا الموضوع تاع الجنازة تاع الغريانه. Bon انا بوها عيط لي، انا en personne عيط لي الصباح بكري على 9 تاع الصباح، خاطر هذا بوها ما يعرف حتى واحد، يعرفني غير انا هنا في سيدي البشير، خاطيه الغاشي في سيدي البشير، و même خاطيه الغاشي في بوجمعه ثاني دوار بوجمعه، même خاطيه الغاشي يعرفني غير انا le seul هنا في سيدي البشير. عيط لي على 9 تاع الصباح، انا على 9 bon كنت راقد، ما نكذبش عليك كنت راقد، كنت داير تليفون silence، ما كانش على بالي. الوقت اللي فطنت فيه عيط لها انا فيه، السلام عليكم كي راك لاباس ça va؟ قال لي الغريانه توفات. قال لي وما على باليش كي غادي ندير وما ما نعرفش الغاشي. قلت له تاع غادي ندير؟ قال لي هو. قلت له رفد الغريانه ترفدها تجيبها سيدي البشير في البواشخه، حنا ندبروا ريساننا، خطاتك ما تحوش تفهم، ترفد الغريانه هنا سيدي البشير البواشخه وحنا ندبروا ريساننا. والغريانه ثاني بغينا ثاني واحد النقطة ثاني، ال transport مول شانه اللي كانوا يقولوا مول شانه خلص عليه، مول شانه ما خلصش عليه، فؤاد الروبو، باش نقول لكم في هذا المنبر، فؤاد الروبو ما خلصش عليه، داه باطل في سبيل الله. هذه باش نصحح لك ثاني المعلومة خويا يعقوب، باش هكا انسان راك فاهمني، ما نغلطوش الغاشي و même temps même باش ما ندوش نهضره ماشي شابه على الناس. يعقوب طو كسمو تاعنا فؤاد ما خلصش على السيد، عندك اللي خلص عليه، خلص عليه مول شوفرولي، مول شوفرولي انا من بعد ديت معلومة بلي مول شوفرولي خلص عليه، فؤاد ما خلصش عليه. ومن بعد من موراها كي دينا غريانه وصلينا عليها، كانت كاينه جنازه الزوجة ثاني تاع المراة هذيك اللي بنتها مريضه مسكينه ثاني، ما نعرفوها، نعرفوها جوانينا هكا كيما نقولوا حنا بتحومتنا ثاني، ورحنا ديناها ثاني كيف كيف في رحبه، وطلعنا الجنازة في رحبه، وطلعوا منا كاع ولاد حومه، كاع ولاد حومه بلا ما نذكروا الاسماوات. جماعة قال لك ما تذكرش الاسماوات تاعنا، قال لك حنا درنا خير ça y est c'est bon، بلا ما نذكروا كاع حنا تاعنا ولاد حومه تاعنا تاع سيدي الباشي في البواشخه كاع طلعوا، وطلعنا معاه مسكين وديناها المقبرة. كانت كاينه جنازتين زوج، كان جوج تاع جنازه، كان جنازه الاولى تاع المراة الكبيرة اللي بنتها ماتت، والجنازه تاع غوريانا هذا تاع صاحبي بنته ثاني كذلك. Bon كان تما كان حاضر معنا كريم اللي عنده les jeux فوق كلشي. هضرنا، كان معنا ثاني صحابنا شاشره وكلشي، بوسيف، جماعة كاع، يا كسمو عمر حمامي، ياسين، كاع، المهم كاع الكل باسمه، كاع كانوا حاضرين معنا. تفاهمنا، قلنا لهم bon جماعه، غادي ندفنوا المراة هذيك الكبيرة اللي كانت مريضه مسكينه، ومن بعد ندفنوا غريانه، خاطر كنا حنا غير groupe واحد، كنا حنا حوالي واحد 20 واحد، حنا ولاد حومه من سيد البشير، خاطر هو ما يعرف حتى واحد، و même هذيك المراة ثاني ما عندها حتى واحد، كان عندها واقيلا جا غير ولد خالها ولا خالها، المهم جاو واحد زوج تاع ناس ولا ثلاثه، وحنا كنا groupe جماعة تاعنا هنايا. دفنا هذيك المراة الكبيرة هذيك مسكينه، ومن بعد كي دفنا المراة الكبيرة عاود تنقلنا الغريانه هذيك دفناها في رحبه. هذه يا يعقوب، انا اللي نقول لك شكاين، كما قال لك حنا حاضرين فيها، معلومة هذه موثوقه. bon كاين اللي بزاف على بالي بلي يعقوب ما كاش على باله، خونا يعقوب ثاني كما قال لك انسان نعرفه بلي انسان فيه الخير ويبغي يدير الخير. انا نعرف يعقوب صاحبي ماشي غير من اليوم، من البكري يبغي يدير الخير. مش ولا المعلومة ما طاوهاش نيشان يعقوب مسكين، هو لا غالب، هو كما قال لك كانت النية تاعه كانت صافية وصادقه. ما عليناش، حنا بغينا نصلحوا الفيديو هذه même الناس هكا باش ما تديش نظره ماشي شابه. ça dépend، يقول لك سبحان الله في سيدي البشير كاع بواشقه كاع، ولا في سيدي البشير ما كاش كاع رجال تما ولا في فاهم. bon هو في بوجمعه ما عرف حتى واحد يعرفني، le seul انا هنا في سيدي البشير، عيط لي في التليفون، voilà هاكي حكيت لكم القصه، جات هنا دفناها. بغينا غير نصلحوا المعلومة و même temps هكا même كيما نقولوا كيكونوا قلوب متصافين ما بيناتنا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المهم هذا هو الفيديو هكا باش الناس même هذه راهم الناس اللي تبارطاجي، ماذا بهم ما يقعدوش غير يبارطاجو، خاطر الفيديو هذا معلومة ما راهش نيشان. يعقوب مسكين، راه مغلطين، عطاوه معلومة ماشي نيشان، c'est pour ça هو دار فيديو غير باش كيما قال لك. وهذه راهي مات ماشي في 3 jours ثاني، باش خونا هكا يعقوب ثاني باش نصلحوا لك الفكرة تاعك. هذه ماهيش مات في 3 jours، هذه راهي في 20 jours من اللي ماتت الغوريانه، هذه راهي في 20 jours من اللي ماتت. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الكثير نشروا الخبر والصفحات كبرى، ولكن هل وضعوا دليل أو شيء؟ لا، فقط قالوا هذا الخبر والخبر انتشر كالصاعقة.